عاجل: صفقة برشلونة الجديدة يصل إلى الكامب نو اليوم والإعلان الرسمي قريباً. في مباراة برشلونة وفياريال اليوم، من سيكون ضحية كومان؟ بديل سواريز في برشلونة، النادي يقترب من الإعلان عن الصفقة. فضيحة تحكيمية تهز إسبانيا من جديد وبطلها ريال مدريد. مبابي يتجه إلى الخليف لتحقيق حلم الرحيل. السرقة جزء من تاريخ ريال مدريد، هجوم النار على تقنية الفيديو. برشلونة يستعد لضم نجم مانشستر سيتي بديل فيربو. السلام عليكم أصدقائي، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم زيرو سبور. قبل البداية أدعوكم للاشتراك بالقناة ودعمنا بالضغط على زر لايك، فزر اللايك يساعد على انتشار الفيديو ووصوله لأشخاص آخرين. ويلا نبدأ. كشف تقرير صحفي إسباني اليوم عن آخر تطورات ارتباط برشلونة بالتعاقد مع الهولندي ممفيس ديباي مهاجم ليون خلال الميركاتو الصيفي الجاري. وكانت تقارير إسبانية ذكرت أن صفقة انتقال لوتارو مارتينيز مهاجم إنتر ميلان إلى برشلونة باتت مستحيلة هذا الصيف بسبب عدم قدرة البارسا على تقديم عرض مقنع. ووفقا لصحيفة موندو ديبورتيفو، فإن ديباي هو الأقرب لتدعيم هجوم فريق المدرب رونالد كومان هذا الموسم، عقب خفض البارسا لتكلفة الرواتب في النادي بالتخلص من لويس سواريز، أرتورو فيدال وإيفان راكيتيتش. وأشارت إلى أن سعر ديباي حاليا في السوق يبلغ 25 مليون يورو، لكن يحرص البارسا أولا على التخلص من لاعبين جدد مثل رافينيا، توديبو جونيور، فيربو وصامويل أومتيتي قبل حسم الصفقة. يذكر أن برشلونة يطالب ممفيس ديباي بطلب من كومان الذي سبق أن عمل معه في منتخب هولندا. فجرت تقارير صحفية مقربة منذ قليل أخبارا مفرحة لجماهير برشلونة، حيث أكدت أن صفقة برشلونة الجديدة ستصل إلى ملعب الكامب نو. ويبدو أن وصول نجم أياكس أمستردام سيرجينيو ديست إلى برشلونة أقرب من أي وقت مضى. ولم يدخل النجم الأمريكي ضمن خطط المدرب تانهاك في فوز فريقه على فيتيس يوم أمس. ووفقا لإذاعة راكوانا الكتالونية، ودع الأمريكي زملائه بعد نهاية لقاء النادي في الدوري الهولندي، وأنه سيسافر إلى برشلونة اليوم لإغلاق المفاوضات بشكل رسمي. وهذا كان واضحا في ضوء ما شهد خلال المباراة، حيث لم يدخل ديست على أرض الملعب حتى الدقيقة 84، وذلك بعدما تم حسم كل شيء بالفعل، وكان النادي ضامن نقاط المباراة. وأكد تقرير الإذاعة الكتالونية أن ديست أنهى كل شيء مع فريقه ولم يعد ضمن خطط تنهاك. وكان موكل اللاعب الأمريكي موجودون بالفعل في برشلونة الثلاثاء الماضي. ويبدو أن انتقال سيميدو إلى ويلفرهامبتون قد أدى إلى تسريع المفاوضات بين الطرفين. ومن جانبه أعرب اللاعب بالفعل عن رغبته في اللعب لبرشلونة، وهو ناد يعترف به كمشجع متعصب. حسم الخبير التحكيمي في راديو ماركا الإسباني أندوخار أوليفيرا الجدل في عدة لقطات، منها طرد إيميرسون ظهير ريال بيتيس وتسلل بنزيما، وذلك في الشوط الثاني من مباراة ريال مدريد في الجولة الثالثة من الدوري الإسباني. وأوضح أوليفير أن قرار الحكم كان محل نقاش بإشهار الورقة الحمراء في وجه إيميرسون، وذلك بعد الاستعانة بتكنولوجيا الفيديو المساعدة الفار. ويرى أوليفير أن قرار الحكم يمكن اعتباره صحيح على الرغم من عدم استخدام اللاعب البرازيلي قوة مفرطة في التعامل مع لوكايوفيتش. وأكد أن البطاقة الصفراء كانت ستكون منصفة جدا. وأضاف: صحيح، إيميرسون ضايق يوفيتش، لكن لم يكن احتكاك واضح يمكن الجزم فيه بصحة القرار 100%. وبدورها أكدت صحيفة سبور الإسبانية أن وضعية كريم بنزيما مهاجم ريال مدريد كانت غير سليمة في كرة هدف التعادل الذي سجله إيميرسون بالخطأ في مرمى فريقه مطلع الشوط الثاني. ولم يلمس بنزيما الكرة، لكنه شكل مضايقة واضحة على المدافع الذي وضع الكرة في شباكه.
وباعتبار بنزيما كان متقدما وفي وضعية تسلل واضحة وقت خروج الكرة، فإنه يعتبر مشارك في اللعبة، وبالتالي كان يجب على الحكم احتساب تسلل وإلغاء الهدف. وأوضحت الصحيفة أن الحكم منح ريال مدريد ركلة جزاء مجانية في آخر المباراة لا أساس لها من الصحة، والتي كسر بها ظهر ريال بيتيس الذي كان الطرف الأفضل في المباراة بالإجماع. ذكر تقرير صحفي اليوم أن نادي برشلونة مهتم بلاعب آخر من فريق مانشستر سيتي، وحسب شبكة سبور إيطاليا فإن اللاعب الذي يستعد برشلونة لضمه هو الدولي الأوكراني ألكسندر زينشينكو. النجم الأوكراني البالغ من العمر 23 عاما يجيد اللعب في أكثر من مركز، فهو يلعب في خط الوسط أو جناح وظاهر على الجهة اليسرى، ولكن أهمية اللاعب في فريقه تراجعت في الموسم الماضي حيث شارك في 25 مباراة فقط في مختلف المسابقات. وذكرت صحيفة سبور الكتالونية أن برشلونة يستعد لتقديم عرض مغري للسيتيزن خلال الأيام القليلة المقبلة لحسم الصفقة. وذكرت أن ما يزال يعرقل الصفقة هو أن البارسا ينتظر بيع ظاهره جونيور فيربو للتحرك الرسمي والحصول على خدمات زينشينكو. أفاد تقرير صحفي إسباني اليوم أن كيليان مبابي نجم باريس سان جيرمان سيتخذ خطوة جديدة في طريقه للانتقال لريال مدريد صيف 2021. وبحسب صحيفة ABC الإسبانية فإن مبابي قرر أن يفاتح نصر الخليفي مالك باريس سان جيرمان برغبته في الرحيل هذا الصيف وعدم تجديد عقده الذي ينتهي في صيف عام 2022. وكانت تقارير صحفية قد أشارت في وقت سابق إلى أن مبابي أخبر البرازيلي ليوناردو المدير الرياضي لسان جيرمان أخبره برغبته في الرحيل عقب انتهاء الموسم الحالي. ويعلم مبابي أن الفوز بالكرة الذهبية لن يتحقق وهو في باريس سان جيرمان، لذلك يريد الانتقال إلى ريال مدريد لتحقيق أمنيته والتدرب تحت قيادة زيدان. لكن ريال مدريد سيواجه منافسة شرسة من ليفربول وبرشلونة لضم المهاجم الفرنسي. هاجم أحد نجوم ريال بيتيس أخطاء حكم الفيديو المساعد في مباراة فريقه ضد ريال مدريد التي أقيمت مساء أمس السبت ضمن منافسة الجولة الثالثة من الدوري الإسباني. واستفاق الريال خلال مباراته الثانية وبالتحديد في النصف الثاني منها، حيث نجح بصعوبة بالغة في تحقيق أول فوز له في الموسم الجديد على ريال بيتيس ب3-2. وتوالت القرارات التحكيمية خلال المباراة من منح بطاقة حمراء لإيميرسون إلى احتساب ركلة جزاء لصالح ريال مدريد في لقطة أخرى أثارت غضب الجزائري عيسى مندي. وصرح مندي بعد نهاية المباراة وقال: السرقة جزء من تاريخ ريال مدريد منذ الخمسينيات. وتابع قائلا: إنه شيء في حمضه من نووي ليس مستغربا، وهناك أشياء أخرى لا يمكنني قولها. كان من الممكن أن ننتصر بهدفين أو 3 لكن هناك عناصر لا تستطيع محاربتها. وأتم لم أرى إعادة اللقطة من التلفزيون لكن من الملعب كانت الأمور واضحة جدا. يستعد برشلونة لافتتاح مشواره في الدوري الإسباني هذا الموسم بمواجهة فياريال اليوم الأحد ضمن منافسات الجولة الثالثة من بطولة الليغا على أرضية ملعب الكامب نو. وكانت رابطة الليغا قد قررت تأجيل مباراتي برشلونة الماضيتين ضد كل من أتلتيك بلباو وإلشي بسبب العودة المتأخرة للفريق الكتالوني إلى التدريبات عقب مشاركته في دوري أبطال أوروبا. وسيتدرب برشلونة هذا الصباح بعد قليل في تمام الساعة 10:15 بالتوقيت العالمي، أي في نفس يوم المباراة. ومن ثم يكشف رونالد كومان عن القائمة المستدعاة للعب ضد فياريال. ولدى رونالد كومان 24 لاعبا متاحا، ولكن لوائح رابطة الليغا في ظل الأزمة تسمح باستدعاء 23 لاعبا، وبالتالي سيضطر رونالد كومان لاستبعاد لاعب واحد. فمن سيكون ضحية كومان في أولى قراراته بالموسم؟